المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، حياكم الله أيها الأحبة في هذا اللقاء، ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بما نقول ونسمع. أتمنى من الأحبة أن يكونوا في المنطقة هذه، من عند منطقة من العمود إلى المنطقة هذه عند الشيخ اللي جالس مقابلني، يكونون أمامي. صعب أطالع وأخذ جواب منك، شوفوا ما بأخذ من اليسار ولا اليمين ولا حرف، أما اللي أمامي أقدر أناقشهم وأخذ معهم وأعطي. أيها الأحبة، كلنا يسابق ويبادر إلى التقرب إلى الله عز وجل بأفضل القربات، وقد اختلف العلماء في أفضل القربات على 10 أقوال، أسردها لكم سردا. القول الأول قالوا أفضل القربات هو النفقة في سبيل الله، أن يتصدق يريد بها وجه الله عز وجل في الجهاد، هذه أفضل عبادة. القول الثاني قالوا أفضل القربات هو الجهاد في سبيل الله، ولذلك فأرقام الجهاد في سبيل الله أرقام فلكية. القول الثالث قالوا أفضل الأعمال أو أفضل القربات 10 ذي الحجة. القول الرابع قالوا أفضل القربات الساعي على الأرملة والمسكين. طفطف الميكروفون شيخ. الساعي على الأرملة، أعيد بسرعة، الإنفاق في سبيل الله، الجهاد، 10 ذي الحجة، الساعي على الأرملة والمسكين. القول الذي يليه الذكر، أفضل العبادات هي الذكر وهي أزكاها عند مليككم. القول أظن السابع ولا السادس؟ السادس، الصلاة، أفضل عبادة أو أفضل ما يتقرب الإنسان به إلى الله عز وجل الصلاة. القول السابع الصوم. القول الثامن الحج. القول التاسع العلم. أما القول العاشر فقالوا بحسب حال الشخص، وجعلوا الحال في 3 مسائل. الأول بحسب ميوله وإبداعاته، فإذا كان ميولك في عبادة معينة فكن في تلك العبادة، لأن النفس تهوى عبادات معينة وتستثقل عبادات أخرى، فإذا وجدت نفسك مقبلة لعبادة ابذل فيها. هذا رأي شيخ الإسلام ابن القيم. الصورة الثانية بحسب الحاجة. إذن الأول بحسب إقبال الإنسان وبحسب ميوله وإبداعاته. الثاني بحسب الحاجة، فيكون إذا احتاج المجتمع إلى شيء كانت الأفضلية فيه، فإذا احتاج إلى الإنفاق فالأفضل الإنفاق، وإذا احتاج إلى الذكر الأفضل الذكر، واحتاج الناس إلى مثلا الجهاد فالأفضل الجهاد، احتاج إلى العلم فأفضل العلم، وهكذا. أو بحسب الأوقات والأماكن الفاضلة. إذن عندنا كم خيار؟ عندنا 3 أو ثلاثة أمور ومعايير يبنى عليها. فجعلوا القول التاسع وقال به جمع من أهل العلم أن أفضل العبادات العلم، حتى أن مداد العلماء أفضل من دم الشهداء. ثم بعد ذلك ناتي إلى العلم، فما أفضل العلم؟ فقال بعضهم أفضل العلم علم العقيدة، وبعضهم علم الحديث والسنة، وبعضهم قال علم التفسير، وبعضهم قال علم الفقه. فبعض أهل العلم ذهب إلى أن أفضل العبادات هو التفقه في دين الله، والعقيدة جزء من الفقه. صحيح أن العقيدة هي أفضل أنواع العلوم، لكنها فقه،
وتبنى على القواعد والأصول الفقهية، وليس المقصود فقط الفقه العملي، فعندنا فقه أكبر وفقه أصغر. ولذلك فأفضل العلوم هو الفقه والتفقه في دين الله عز وجل. ولذلك رأى أحبتنا في المكتب التعاوني واللجنة العلمية هذه الفكرة، وهي فكرة صناعة الفقيه، وكأني بهم متفائلون أن يخرج في أمتنا رجال يكونون فقهاء، فحركوا هذا الجانب، جانب التفاؤل عندنا، وسيخرج أصحاب الهمم ويكونون أصحاب فقه حقيقي. ومن أراد أن يكون فقيها يوم من الأيام فأمامه 3 مقومات. المقوم الأول الهمة، ويظهر لي والله أعلم أنها هي الأصل. المقوم الثاني البرنامج الذي يمشي عليه حتى يصل. المقوم الثالث العمل، أما يخطط ويبرمج ويشتغل ثم يرقد وينام بجانب زوجته ويعيش مع زملائه وكل يوم وهو في مطعم ويقول أريد أن أكون عالما. الهمة موجودة والبرنامج موجود والعمل ما فيه، فلا بد من الثلاثة: الهمة والبرنامج والعمل. لا أريد أن أطيل في هذه، أنا أسرد معلومات سريعة لأجل أن ندخل في التعامل مع كتاب الزاد. أبدأ أعطي مقدمة حول زاد المستقنع. الفكرة أن الإمام ابن قدامة رحمه الله ألف كتابه المقنع، وهذا الكتاب كتاب عظيم مهم جدا من كتب المذهب، ألفه في ذكر الروايتين في المذهب، وحقيقة أنه أبدع في هذا الكتاب أيما إبداع، وشرحه العلماء بعده. ومن أفضل شروحه المبدع على اسمه مبدع، المبدع في شرح المقنع. حتى جاء الإمام الحجاوي شرف الدين أبو النجا الحجاوي فاختصر المقنع، اختصره في زاد المستقنع باختصار ليش؟ المقنع. ثم بعد ذلك اهتم الحنابلة بهذا الكتاب، وممن أحسن شرحه الروض المربع. في هذين اليومين سنأخذ برنامج تدريبي على الزاد وعلى الروض، على هذين الكتابين بالذات. وأصبح هذا الكتاب عمدة الجامعات عندنا في المملكة، وأيضا في دول أخرى يستخدمون هذا الكتاب ويتعاملون مع كتاب الروض المربع، وهو أساس عندهم. ومن أتقن الروض وأتقن الزاد فهو فقيه بإذن الله عز وجل. يقول بعضهم: متن زاد وبلوغ كافيان في نبوغ، أي زاد المستقنع وبلوغ المرام، من أتقنهما صار نابغة في العلم الشرعي. ذكرت لكم أن أهم الكتب هو كتاب الروض المربع في شرح زاد المستقنع لمنصور البهوتي، وحقيقة أن هذا الكتاب فكك عبارات الزاد تفكيكا جيدا، وسترون هذه في هذا التمرين أو في هذا البرنامج شيئا من ذلك. من الكتب التي اهتمت بالزاد بغية المتتبع في حل ألفاظ روض المربع، وهذا لإبراهيم بن أبي بكر الذنابي العوفي الصالحي ثم المصري، المتوفى سنة 1094. ومنها الشرح الممتع على زاد المستقنع للشيخ محمد بن صالح العثيمين، ومنها حاشية على الروض المربع لعبد الوهاب بن فيروز، ومنها حاشية على شرح الزاد للشيخ أبا بطين، ومنها حاشية الشيخ العنقري، وحاشية لابن بدران، وحاشية على شرح الزاد لابن ضويان وللشيخ فيصل المبارك، وحاشية على الروض المربع المسمى المختارات الجلية من المسائل الفقهية للشيخ عبد الرحمن السعدي. ومنها ما تدرسون في الجامعات حاشية ابن قاسم على الروض المربع في 7 مجلدات، ومنها حاشية على مختصر المقنع، ومنها حاشية على زاد المستقنع لابن بشر، وكلمات السداد على متن الزاد للشيخ فيصل المبارك، ومنها الزوائد على الزاد، ومنها حاشية الشيخ علي الهندي، ومنها السلسبيل في معرفة الدليل، وهذا في 3 مجلدات للشيخ صالح البليهي، ومنها الملخص الفقهي للشيخ صالح الفوزان ومطبوع في مجلدين، وكتاب مهم، لكن اعتمد على أخذ المسائل من الزاد والروض والحاشية. ومنها بعض النظم مثل نظم زاد المستقنع في أكثر من 4000 بيت
لمحمد بن قاسم بن غنيم الخالدي الزبيري، ومنها نيل المراد بنظم متن الزاد للشيخ سعد بن عتيق، ومنها نظم زاد المستقنع واسمه روضة المرتاد في نظم مهمات الزاد في 3000 بيت لسليمان بن عطية المزيني الحائلي. هذه مقدمة بسيطة حول الكتب التي اهتمت بالزاد، وهي كثيرة جدا، ولا زالت المطابع تطبع لنا وتخرج لنا كتبا حول الزاد وحول الروض. ننتقل الآن إلى التعامل مع الزاد مباشرة. المرحلة الثانية عندكم في المذكرة ترتيب الفقه كاملا. كيف يرتب العلماء الفقه؟ الأحناف لهم ترتيب، والمالكية لهم ترتيب، والحنابلة والشافعية لهم ترتيب، لكن ترتيب الحنابلة يشابه كثيرا ترتيب الشافعية، لأن الحنابلة استفادوا كثيرا من الشافعية سواء في علم الفقه أو في أصول الفقه أو في قواعد الفقهية، فقد استفادوا من كتب الشافعية كثيرا، وقد سبقهم الشافعية. وشيخ الشافعية شيخ الحنابلة أو إمام الحنابلة الإمام أحمد تلميذ للإمام الشافعي، فلذلك انتفع الحنابلة كثيرا بالشافعية. الخلاصة أن كل مذهب له ترتيب في أبواب الفقه وكيفية ترتيبها، كتب الفقه ثم أبوابها ثم فصولها، لهم طرائق، منهم الحنابلة، ومنها هذا الكتاب كتاب الزاد. وقد أتيت لكم بفهرس لكتاب الزاد، أظن في كم صفحة؟ في 7 صفحات. هذا كتاب الزاد من صفحة 287 292. المطلوب منكم الآن انظروا فيه واقسموه لي إلى 5 كتب. انظروا فيه كل واحد لوحده وانظر إلى 5 كتب، ثم سأعطيكم بعد قليل أسماء ال5 الكتب. فابدأوا الآن قسموا لي كتاب الزاد إلى 5 كتب كل واحد لوحده. مجموعة هذه من أين يبدأ باب العبادات وأين ينتهي؟ أبغى واحد منكم يجاوب. أيوة يا شيخ. إذن يبدأ كتاب العبادات من كتاب الطهارة، وينتهي نهاية ليش؟ نهاية كتاب الجهاد وباب عقد الذمة، صح؟ طيب جيد. الثاني كتاب المعاملات، من أين يبدأ؟ مجموعة هذه. أيوة يا شيخ. من كتاب البيع وينتهي كتاب العتق. أحسنت. ثم المجموعة الأمامي. أيوة عبد الرحمن. يبدأ كتاب المناكحات من كتاب النكاح وينتهي باب الحضانة. ثم كتاب الجنايات. أيوة مشايخ الجهادي. أيوة مشايخ. كتاب الجنايات سميت أنا يعني الأطعمة تدخل في الجنايات؟ يا شيخ باب الجنايات والحدود ينتهي فين؟ باب حكم المرتد ولا باب النذر؟ باب النذر، إلى باب النذر. جيد. طيب الخصومات؟ كتاب القضاء إلى نهاية ليش؟ إلى نهاية الكتاب. جيد. طيب احنا الآن عرفنا. أنا أريد لماذا يبدأ العلماء يبدأون بباب العبادات؟ ليش ما بدأ بباب المعاملات؟ إيش معنى هذا الترتيب؟ الآن جعلناه 5 كتب، ثم احنا بندرس بعدين داخل كل كتاب. الآن نشتغل بالعبادات. كتاب العبادات كتاب كبير جدا، يدخل فيه الصلاة والصيام والصلاة والزكاة والصيام والحج والجهاد. هذه الأبواب، لماذا هذه الأبواب جعلت أولا تدرس أولا؟ يا شيخ من ناحية الأهمية. إذا نقول العبادات أهم باب، أهم من المعاملات المالية، أهم من المناكحات، أهم من الخصومات والقضاء، أهم من الجنايات والحدود. جيد.
إذن هذا هو السبب الأول. سبب آخر معاملة العبد مع الخالق، وهذه معاملة مع المخلوقين. جيد، هذا جواب آخر. نعم. إذن هذا دليل على أهمية، الله خلقنا لعبادته. لا، في سبب، هو المبنى على حديث جبريل، مبنى المسألة على حديث جبريل. فالبداية دائما بالعقيدة. وأركان الإسلام عندما ذكر النبي صلى الله عليه وآله وسلم الأركان الإسلام الخمسة، ذكر الأول شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. طيب لماذا لم يذكروها؟ لماذا لم يذكروها؟ لأنها في باب إيش؟ في كتب العقيدة، واكتفوا بالفقه العملي، فبدأوا في كتاب العبادات بالركن الثاني من أركان الإسلام، وهو الصلاة، ثم الزكاة، ثم الصيام، ثم الحج. طيب، سبب آخر وهو أن التربية، عندما أريد أن أربي ولدي فأنا أربيه أول شيء على العبادة، وعندما أربي طلابي وأدرس طلابي في المساجد أو في المدارس فإني أبدأ معه بالعبادة. فلا يتصور أني أبدأ مع طالب في أولى ابتدائي وثاني ابتدائي وثالثة وسادسة أني أبدأ بباب النكاح أو باب المعاملات المالية أو الجنايات والحدود، ما ينفع. إذن أبدأ بحسب سنه، ففي سنه في الصغر يتعلم باب العبادات، حتى إذا وصل المرحلة الثانوية واحتاج إلى أن يتعلم باب المعاملات المالية نعلمه المعاملات مثلا، ثم نتوسع بعد ذلك بهذا الترتيب. يحتاج النكاح ندرس النكاح، ثم يأتي بعدها بقية الأبواب. إذن هذا أحد الأسباب. إذن كم سبب الآن حددنا؟ 4 أسباب. عندكم أسباب أخرى؟ طبعا هذه الأسباب اللي ذكرها العلماء، أنا أريد أسباب أخرى. في أسباب أخرى يمكن تكون؟ تفضل. ها؟ إيه؟ رفع صوتك. إذا كان مسلم؟ قصدك أنت باب العبادات؟ أيوة. تقصد أنت أن الطريق إلى المعاملات هو العبادات، تقصد كذا؟ ممكن فيها نوع بعد، لكنه ممكن. العبادات يحتاجها جميع المسلمين، هذه من باب الأهمية. ثم بعد ذلك تختصر في المعاملات، والعاملات تقدر تقول ضرورية، نعم. ثم بعد ذلك تأتي بقية الأبواب. أيضا في ترتيبها من ناحية المقاصدية، فالمقصد الشرعي المبني عليه باب العبادات الشوة، أنتم المجموعة اللي هنا، المقصد الشرعي ما عندي الآن الضرورات الخمس. المقصد الشرعي أول شيء حفظ الدين، حفظ النفس، حفظ العقل، حفظ المال، حفظ العرض. إذن أهم مقصد وهو حفظ الدين، وعليه مبنى العبادات. ولذلك إذا تعارض حفظ الدين مع أي مقصد شرعي آخر من المقاصد الأربعة الباقية، المقدم الدين. خلاص؟ طيب، الثاني المعاملات المالية تدخل في حفظ ماذا؟ حفظ المال ولا حفظ النفس؟ حفظ النفس، صح ولا لا؟ وحفظ المال. ليش حفظ النفس؟ لأنه إذا ما يستطيع يأكل ولا يشرب كيف يسوي؟ إذا ما يستطيع، إذا ما سمح له أن يأكل ويشرب يموت. فالجانب حفظ النفس موجود فيها، بل هو الأهم، ويأتي معها حفظ المال. ثم تأتي إلى النكاح، حفظ ماذا؟ حفظ النسب وحفظ النسل، صح ولا لا؟ ثم تأتي إلى الجنايات والحدود، ففيها الخمسة: حفظ الدين، ولذلك فيها حكم المرتد، وحفظ النفس، وفيها الجنايات اللي هو ما يتعلق بالقتل وما دونه، وحفظ المال فتقطع يد السارق، وحفظ العرض وهو باب حد القذف، وحفظ ماذا؟ النسل وهو باب الزنا. فتجد أن المقاصد الشرعية أيضا والضرورات الشرعية تنبني عليها أيضا ترتيبات هذه الأبواب. طيب، جيد. ننتقل الآن. بدأ بالصلاة لأن ترتيب أركان الإسلام في حديث جبريل الصلاة، لكن ما بدأ بالصلاة، بدأ بالطهارة. أيوة شيخ، أنت الطهارة مفتاح الصلاة. أما قضية أنها شروط الصلاة، فأظن أن شروط الصلاة الأخرى، طيب لو واحد بدأ بستر العورة استنكر هذا، صح ولا لا؟ مع أنها من شروط الصلاة. لو واحد بدأ مثلا بالنية نقول له لا، لو بدأ باجتناب النجاسة نقول له لا، لكن نبدأ بالطهارة، لأن الطهارة مفتاح ليش؟ الصلاة، كما في حديث علي رضي الله عنه: مفتاح الصلاة ليش؟
الطهور وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم، فبدأوا بالطهارة، ثم ثنى بالصلاة، ثم الزكاة، ثم الصيام، ثم الحج، ثم أدخل باب الجهاد. طبعا لا أخفيكم أن العلماء مختلفون، فبعضهم يجعل باب الجهاد هنا، وبعضهم ينقله في باب المعاملات المالية أو أبواب أخرى. لكن لماذا أضاف باب الجهاد في باب العبادات؟ المجموعة اللي هنا، لماذا باب الجهاد في أبواب العبادات؟ أيوة يا شيخ. شيخ لا تجيب لي أسئلة إجابات مطاطة، من قبل جبت إجابة مطاطة وذا اليوم لا. الفقيه لازم يكون دقيق في عباراته، فهمتني؟ فهذه خذ درس، ما عليه أقمعك لكن خذ درس. تفضل يا شيخ. ها؟ نعم، يغلب عليه الجانب العبادي. الأصل فيه أن الجهاد عبادة، فجانب العبادي هو الغالب، ولذلك الحنابلة جعلوه فين؟ في باب العبادات، في كتاب العبادات، لأن الأصل فيه الجانب العبادي. بعضهم يجعله في المعاملات المالية، وكل له طريقة وكل له مشرب. طيب جيد، ننتقل الآن إلى كتاب البيع والمعاملات المالية. المعاملات المالية قلنا تبدأ من كتاب البيع وتنتهي عند نهاية باب العتق. وقسم المعاصرون أبواب المعاملات المالية إلى 4 أقسام، اكتبوها عندكم فوق: المعاوضات، التوثيقات، الإرفاق، التبرعات. قسموها إلى 4 أقسام: المعاوضات، التوثيقات، الإرفاق، التبرعات. المطلوب منكم الآن في الفهرس الموجود أمامكم وزعوا لي، امسك مثلا باب البيع. هل البيع وشروط باب البيع، شروط البيع والخيار والربا والصرف، بيع الأصول والثمار، السلم، هذه ال4 أبواب ترى باب واحد، باب البيع. خلاص، هذه تعطيها اسم في المنطقة هذه في النص قبل الأرقام الصفحات، تعطيها اسم، هل هي معاوضات أو توثيقات أو إرفاق أو تبرعات. ثم تعال معي إلى القرض على أي نوع من ال4، ثم الرهن، ثم الضمان، ثم الحوالة، وامش معي. لكن أحب أن أنبه، المعاوضات فيها معاوضة في شيء مقابل شيء، التوثيقات توثق هذه المعاملة المالية، الإرفاق هو الإحسان، ليس فرق بين الإرفاق والتبرع. التبرع تعطي، لكن الإرفاق تحسن، ففي فرق، اعرفوا الفرق بينها. وأخيرا التبرعات أنك تعطي إنسان وتتبرع له. تفضلوا مشايخ، سجلوها إلى نهاية الباب. طبعا زي كتاب الفرائض يعتبر باب واحد، الوصايا باب واحد. طيب يكفي يا مشايخ، تكملون معنا الباقي. كتاب البيع، أيها مشايخ نبدأ من هنا. أنت يا شيخ، أيوة أنت، أيوة أنت. كتاب البيع من أي باب؟ باب الشروط. كتاب البيع وباب الشروط في البيع من أي باب؟ من المعاوضات ولا التوثيقات ولا الإرفاق والتبرعات؟ من ليش؟ سيبك من شروط في البيع، أتكلم عن كتاب البيع نفسه. المعاوضات، أحسنت. تقول في شروط البيع إيش؟ توثيقات. باب الشروط في البيع مشايخ داخل المعاوضات، اي نعم داخل المعاوضات. وباب الخيار وباب الربا والصرف كلها توابع للباب اصلا، وباب بيع الاصول والثمار تابع للباب. باب السلم، باب السلم معاوضات، ها معاوضات، الاصل في المعاوضات. الارفاق حاصل فيها جميعا اصلا، لكن نحن نريد الصورة البارزة، الصورة الغالبة. ولا ستجد أن فيها إرفاق، قد يكون فيها تبرع، قد يكون فيها معاوضة، لكن الغالب والبارز هو أن باب السلام باب بيع، وهو تقديم الثمن وتأجيل ليش؟ المثمن، صح ولا لا؟ طيب أيوة أنت يا شيخ. باب القرض، أيوة أنت. معاوضات، أحسنت، اللي خلفه بالضبط. باب القرض، ها؟ إرفاق. باب القرض يعتبر من ليش؟ من الإرفاق. طيب اختلفوا زملائكم على مذهبين، مذهب قالوا معاوضات ومذهب قالوا ايش؟ إرفاق. من يؤيد انها معاوضات يرفع يده عشان العدد.
معاوضات. طيب إرفاق ما شاء الله بالإجماع، ها؟ طيب إذن هم من باب الإرفاق. ترى أغلبها أنا ما أعرفها لذلك بستفيدها منكم. نعم يا شيخ. الإرفاق أنك تعطيه، تحسن إليه، أنك تعطيه مبلغ وبيرده لك بعد فترة. أنت يا الدائن خسرت ولا ما خسرت؟ أنت لمدة 2 3 سنوات ما استفدت ريال من مالك، فأنت تبرعت به وسيردك كما هو، فليس فيه معاوضة. طيب أيوة يا شيخ، أيوة يا شيخ سعيد طلع. أعطني باب الرهن من أي واحدة من الأربع. توثيقات، تأكد. طيب نشوف غيرك، أحد يخالفه؟ اللي يخالفه. أيوة أنت يا شيخ. معاوضات، باب الرهن يرهن بيته علشان يأخذ سلف 100,000 ولا 200,000. توثيقات، إذا تتفقون على توثيقات، جيد. باب الضمان. أيوة يا شيخ، ها؟ توثيقات، صح. طيب باب الحوالة. أيوة أنت يا شيخ. توثيق الحوالة أني أحيلك على ملي. أيوة يا شيخ. إرفاق، أحسنت، الحوالة من الإرفاق. طيب آتي إلى الأشياء اللي أنا ماني عارفها وأشوف رأيكم فيها. باب الصلح. شيخ مساعد، أشوفك تبتسم قلت أعطيك إياه أنت. ها؟ ترى أنها إرفاق؟ كأنها هي أقرب إلى الإرفاق منها إلى غيرها. جيد. والحجر، هاي مشايخ. الصلح توثيق؟ إيش؟ لا، الأصل في الصلح، الأصل في الصلح الشو؟ الإرفاق، الإحسان. أيوة. طيب باب الحجر. لا أبغى واحد يرفع يده. أنت يا شيخ اللي وراء عبد الرحمن، أشر له. أيوة. لا اللي قدامك، لا يطالع حتى هو مع العرب. أيوة يا شيخ. ها؟ باب الحجر، واحد إيده فالتة في الفلوس فأولاده اشتكوا، في هذه الحالة نقوم نحجر عليه. ها؟ اللي يعرف يرفع يده. ها؟ إرفاق، ترى أنها إرفاق؟ طيب إرفاق، هذا إلى الإحسان أقرب منها إلى غيرها. طيب باب الوكالة. أيوة يا شيخ، نبغى نختار واحد هم يرفع يده. أيوة يا شيخ اللي عليه العقال. ها؟ الوكالة إرفاق؟ الوكالة توثيق؟ أيوة عبد الإله. ها؟ توثيق؟ الوكالة توثيق؟ أنا وكلتك تبيع أرض، هل هذا توثيق؟ أو إرفاق؟ ها يا شيخ؟ لا ما في تبرع. لما توكل زي الوكيل معتمد حق السيارات زي تويوتا مثلا، وكيل معتمد متبرع لشركة تويوتا أبدا يأخذ الفلوس. فهي لا ما في توثيق، يا معاوضات يا طيب معاوضات، أقرب إلى المعاوضات. طيب باب الشركة، كون مثلا 5 أو 10 يشتركون، كل واحد يدفع 100,000 ويسوون شركة. إرفاق؟ ايش قصتكم مع التوثيق أنتم؟ شيلوا التوثيق من أذهانكم. توثيق يا شهود يا ضمان يا كفالة بس. يمكن يكون الشركة معاوضات. ايش رأيكم؟ من يرى أن معاوضات يرفع يده؟ طيب معاوضات. طبعا باب المساقاة بنت عم الشركة، صح ولا لا؟ ما هي شركة مضاربة بس بأسلوب مساقاة ومزارعة. طيب باب الإجارة. يا محمد معاوضة. طيب جيد. من منكم يقدر يعرف لي الإجارة؟ أنا أريد أن أصل نقطة مهمة جدا. أيوة أنت يا شيخ. أحسنت، بيع منفعة، بيع منفعة. فالإجارة باب إيش؟ باب إيش يا شيخ؟ كمل. باب البيع. إذن هو البيع، الإجارة جزء من البيع. البيع باب بيع أعيان، والإجارة بيع منافع، والإجارة بيع منافع. فما علينا. إذن هي معاوضة. الغريب وأنتم تدرسون باب الإجارة جاب لكم شروط الإجارة 7 شروط، ترى هي شروط البيع بس صاغها بأسلوب إيش؟ معرفة الأجرة ومعرفة الثمن، هي نفسها شروط ليش؟ البيع. لماذا؟ لأن الإجارة أصلا بيع. باب السبق. سبق للألعاب الرياضية سواء بدون فلوس ولا بفلوس.
معاوضة. طيب إذا كانت بدون فلوس هذه عاد ألعاب رياضية ومباحات، لكن إذا كانت بفلوس تأكدين؟ من اللي يخالف؟ أنتم تقولوا معاوضات، من اللي يخالف ويرى ما هي معاوضات؟ أيوة يا شيخ قل. ها؟ تبرع؟ يعني مثلا ألعب أنا والأخ أحمد مثلا مباراة في لعبة جري مثلا، مع أنه والله ما نقدر نجري، لكن أجري أنا وياه، هو يدفع مثلا 1000 ريال وأنا أدفع له 1000 ريال، هل هذه تبرع يا شيخ؟ طيب تقصد لو كان صاحب الجائزة أجنبي خارجي يمكن جانب تبرع. ها؟ من يرى أنها معاوضات؟ طيب واللي يرى أنها تبرع؟ ها؟ لا احنا في المال، احنا إذا كان فيها فلوس، مسابقة بفلوس. ها؟ معاوضات شيء مقابل شيء. لكن إذا كان خارجي تبرع. طيب ليش حرام؟ طيب لا سابقة لثلاث. طيب ليش؟ لأنها داخلة في الميسر، والميسر باب إيش؟ معاوضات. إذن السابق معاوضات. باب العارية. قبل ما نأخذ باب العارية أبغى الفرق بين الوديعة والعارية. من يعرف الفرق بين الوديعة والعارية؟ لأن ذكر الوديعة بعد بابين من العارية. أيوة أنت يا شيخ الأخير. ها؟ العارية إني أعطيك حاجة تستخدمها. طيب حلو. والوديعة لا يجوز استعمالها، يعني العارية يجوز استعمالها والوديعة ما يجوز استعمالها. طيب وش الفرق بينها؟ الإخوان يقولون والله ما فهمنا، نريد الماهية ما نريد ليش الأحكام. لحظة يا شيخ، تحس في فرق بينها؟ أشوف أنها شيء واحد، كأنها شيء واحد، الوديعة والعارية. أودعه أعاره، هي. لا خلوا الضمان يجلس، هذا الضمان أحكام تابعة. أنتم تجون لي للثمرات وتخلون الأصول، أنا أريد المقدمات ما أريد الثمرات. أيوة شيخ أنت. العارية أعطني مثال عليها. يقول أعرني سيارتك، آتي بأهلي من الجامعة مثلا، آتي بناتنا من الجامعة ودي من البيت، أعرني سيارتك. حلو. أنا أقول له احفظ لي هذه لين أعود، أنا بسافر بروح مكة وبرجع أخاف عليها من السرقة، احفظ هذا ذهب المرأة عندك لين أعود. فهمت الفرق الآن؟ العارية استعير، عطني أروح استخدمها. الوديعة احفظها عندك خلاص. وفي الصورتين فاليد في العارية والوديعة يد ماذا؟ اللي يعرف يرفع يده ما يتكلم. أيوة أنت. يد أمانة. أحسنت. إذن هذا الفرق بين العارية والوديعة. طيب العارية من أي الأبواب؟ إرفاق. طيب باب الغصب، أنا ما أشوف أن باب الغصب يدخل في الأبواب الأربعة. تشوفون يدخل؟ ما يدخل؟ من يخالفنا؟ أنا أشوف أنه ما يدخل. أنت قل. خطير. نفس الجواب. مشايخ يدخل في أبواب الأربع الأبواب ولا ما يدخل؟ والله الظاهر كأنه ما يدخل، يعني ما هو توثيق يا شيخ. التوثيق زي الشهود توثيق، لكن هذا ما هو توثيق، هذا أخذ مال هذا غصبا جهارا نهارا. باب الشفعة، اللي يعرف يرفع يده، ما حد يتكلم، لأنكم أنتم لا تلخبطونا، العدد كبير، لو كل واحد سولف في الحالة صارت قصة. أنت يا شيخ ترى أنها رفاق. طيب من يخالفه؟ أيوة يا شيخ. معاوضة. أين وجه المعاوضة يا شيخ محمد؟ إيه بس الشفعة شيء غير هذا بيع. أنا لي حق الشفعة، ما هو لي حق الشراء، أنا لي حق الشفعة، ثم جاء الشراء تبعا، صح ولا لا؟ فهمتني؟ كأنها رفاق. كأنها رفاق. والوديعة إرفاق. إحياء الموات ما أظنها تدخل معنا. باب اللقطة.
آسف الجعالة فين هي؟ آسف نسيتها. باب الجعالة. تعرف ايش معنى باب الجعالة؟ اي نعم. من حفظ منكم القرآن فله عندي 10,000. كل واحد يحفظ القرآن أعطيه 10,000، حفظ الثاني أعطيه 10,000، الثالث أعطيه 10,000. مع أني أنا والله ما أشوف الريال. ها تبرع؟ تبرع؟ معاوضة؟ طيب اختلفتوا الآن، مجموعة منكم قالوا تبرع ومجموعة قالوا إيش؟ معاوضة. كيف نخرج من هذه؟ أيوة أنت. طيب أعطيك مثال يا شيخ، لأن الجعالة ليست بالشكل اللي ذكرته. من وجد سيارتي فله 10,000. سرقت السيارة، قلت ابحثوا روحوا دوروا، فدورتوا واحد منكم عينها أعطيه 10,000. لا ما راح يدور إلا عشان 10، راح عشان سواد عيوني، عشان 10. معاوضة؟ كيف يعني يجوز؟ إذا جاء الرجل بالسيارة بعد يجوز؟ كيف؟ يوم وصلتها أنا هو قال من جاء بالسيارة فله 10,000، يوم قد هي عنده قال ما لك شيء، يروح كلها. شيخ وين العدل يا شيخ فيها؟ القاعدة في المعاملات المالية العدل. أين العدل؟ أنا كلفت نفسي ووقتي وجهدي ورحت أدور لين جبت له سيارته من ظهران الجنوب، ها يلا، وفي النهاية يأخذ السيارة يقول له يلا اقلب وجهك. لا، إذا الرجوع فيها قبل الحصول عليها ممكن، هذا لأن في أثناء وهم يدورون قلت خلاص ترى لغيت الفكرة ممكن، لكن لما جاني بالسيارة لا. ها؟ لا حق، هذا العدل يا شيخ. كان معاوضة. ها؟ معاوضة. طيب باب اللقطة واللقيط نفس الباب. ها يا شيخ؟ إرفاق؟ إرفاق. ها؟ إرفاق. باب الهبة والعطية. ها؟ تبرع. كان فاتنا باب كذا فاتح المؤلف وتسجلونه أنتم عندكم اللي هو كتاب الوقف. ما أدري ليه ما كان فاتح على كتاب الوقف. موجود كتاب الوقف، أضيفوا كتاب الوقف فوق باب الهبة والعطية. كتاب الوقف هل هو إرفاق أو تبرع أو معاوضة؟ اللي يقول له معاوضة يرفع يده. طيب جيد. اللي يقول إنه تبرع يرفع يده. تبرع الوقف، يوقف على أولادي، أوقف على مسجد، أوقف على حلقة تحفيظ، أوقف مالا على أي شيء من هذا، ترون تبرع. طيب اللي يرى أنه إرفاق؟ واحد معك أحد؟ اثنين. وعلى كل حال فيها خلاف قوي جدا بين الفقهاء. الحنابلة يرون أن كتاب الوقف كله باب معاوضة، عرفتوا؟ بينما المالكية وهذا هو الراجح أنهم يرون أنه باب إرفاق، وانبنت الأحكام الفقهية على هذا. ولذلك تجد أن في كتب الحنابلة يتشددون في باب الوقف، بينما في كتب المالكية يتساهلون في باب ليش؟ الوقف. هذه من باب الفائدة. فهو إلى الإحسان إلى الإرفاق والتبرع أقرب منه إلى ليش؟ المعاوضة. باب الهبة والعطية تبرع. طيب أترككم من تصرفات المريض هذه. كتاب الوصايا، كل كتاب الوصايا كله شو يعتبر؟ ها؟ وصية تبرع. نعم تبرع. بعدها أتى بكتاب الفرائض، لأن كتاب الفرائض ليس له مكان إلا هنا، وربطه بكتاب إيش؟ الوصية. الآن أنتقل بكم، طبعا خلونا نأخذ باب النكاح. قسم كتاب النكاح إلى قسمين: الاجتماع والافتراق. فكتاب النكاح بناه أول شيء على ليش؟ الاجتماع، أن يجمع الزوج وزوجته، وبنى عليها الأحكام التي أمامكم: المحرمات في النكاح والشروط والعيوب في النكاح إلى آخره، الصداق، وليمة العرس، عشرة النساء، باب الخلع. ثم الفراق. باب الفراق هو كتاب الطلاق. ففي البداية أنتم إذا جيتوا تدرسون النكاح تتزوج ما شاء الله عليك،
وخذ أحكام الزواج، بعدين تطلق وخذ أحكام ليش؟ الطلاق. فبنى عليها بقية هذه الأحكام، ومنها الإيلاء والظهار واللعان والعدد والرضاع. أما النفقات فإنها يتعلق بالعشرة ليش؟ الزوجية، لكن لأنها ليس إلا جزء من العشرة الزوجية فأفرده لوحده. ويمكن يجي عالم فقيه يقول لك لا أنا بضيف المعاملات المالية من حقه، لأنه باب إيش؟ معاوضات ولا تبرع؟ لا يعتبر معاوضات، صح ولا لا؟ يعتبر معاوضات. كتاب الجنايات وكتاب الحدود. كتاب الجنايات قسم إلى قسمين: قصاص طالعوا شفتوها خلاص وما يتعلق بالقتل العمد أو ما دون النفس، وكتاب الديات سواء في شبه العمد أو في الخطأ أو في العمد إذا تنازلوا عن القصاص. طبعا لماذا قدم كتاب الجنايات؟ لأنه يتعلق بحق الإنسان، فحق الإنسان فيه مغلب فأفرده بباب لوحده. أما الحدود فإن حق الله فيه إيش؟ مغلب فأفرده لوحده. وعندنا في العقوبات 3 أنواع: قصاص وحد وإيش؟ وتعزير. فالحدود ذكر حد الزنا، القذف، المسكر إلى آخره. ثم كتاب الأطعمة وكتاب الأيمان أضافه إلى كتاب إيش؟ الجنايات والحدود. وهنا يأتي دورك أن تفكر ليش ما جعله في باب إيش؟ في باب المعاملات المالية، جابه هنا ليش؟ أنا والله ما أعرف الجواب، لكن يمكن أنتم تستنبطوا الجواب. نعم. ها؟ العلاقة بالكفارات والديات يمكن لها علاقة بهذا الباب. يمكن. إيش القتل في باب النذر والأيمان والأطعمة؟ ها؟ الذكاء والصيد. على في ذيك في الجناية قتل فتاتي هنا قتل. ما أظن يا شيخ، ما أظن. ها؟ طيب، وكتاب الأيمان والنذور فيها دعاوى وإنكار فتتعلق بباب الجنايات والحدود، ممكن من هذا الباب. وأيضا من هذاك اعتداء على الإنسان وهذا اعتداء على ليش؟ الحيوان، فيختلف. طيب، كتاب القضاء فأتى بكتاب القضاء ثم بعد الشهادات والإقرار، وهذا داخل في باب ليش؟ الخصومات. في كتاب موجود اسمه ترتيب الأبواب الفقهية للشيخ عبد الوهاب سليمان، كتاب ممتاز في هذا الباب، رتب وعمل دراسة على هذا. انتهينا من الأبواب العامة. اسمحوا لي أرجع بكم الآن إلى الباب الواحد. الآن كتاب العبادات، تحته الطهارة، الصلاة، الزكاة، الصيام، الحج، الجهاد. أنا بمسك كتاب الطهارة وأشوف المناسبات في الترتيب بين المسألة الأولى، الباب الأول والباب الثاني والفصل الأول والفصل الثاني والفصل الثالث إلى الفصل الأخير اللي هو كتاب الحيض أو باب الحيض. أنا أبغى الآن، إحنا أخذنا القاعدة العامة، الفقه كله، ثم له 5 أبواب أو 5 كتب، ثم كتاب العبادات قسمناه إلى أقسام، ثم الآن خدت واحد من الأقسام اللي هو الطهارة وأبغى أتعامل معه لوحده. فهمتوا طريقتنا؟ خلاص وضحت؟ طيب، نأخذ كتاب الطهارة. كتاب الطهارة اللي كاتب عليه أنا هو الصفحة الثانية عندكم؟ لا، الصفحة الثانية. أيوة الصفحة الراح الصفحة الأولى. ها؟ لا، الصفحة الثانية على الورق اللي المذكرة اللي أعطاكم الأخوان. امسك لي كتاب الطهارة من بداية كتاب الطهارة إلى كتاب الصلاة، وحاولوا تعملوا لي مناسبات. ودي كل 2 3 يجتمعون ويعملوا له مناسبة ويشوفون إيش سبب هذا الترتيب. ليش ما بدينا بالحيض؟ ليش ما بدينا بالغسل؟ ليش الغسل بعد نواقض الوضوء؟ وليش التيمم بعد الغسل؟ وليش إزالة النجاسة بعد التيمم؟ وليش الحيض بعد إزالة النجاسة؟ نقطة، اسمعوا مني لا تتشاورون باقي. إزالة النجاسة ليش ما جعلوها في الاستنجاء؟ ما هو باب كتاب الطهارة حطوا عنده المياه بين قوسين كذا، لأنه في كتاب الطهارة تحدث هو عن أنواع الماء، ثم دخل على الآنية، خلاص، ثم بعدين الآنية، ثم الاستنجاء. طيب، شيل إزالة النجاسة ودخلها فين؟
في الاستنجاء، ليش تفردها لحالها؟ شيل باب الحيض وحطه في غير هذا المكان، شوف له حل. أنا أبغى التناسب الموجود، لكن نبهتكم على شيء، كتاب الطهارة تراه أبواب أنواع المياه، أنواع المياه، الطهور والطاهر والنجس، عشان تتضح لكم الصورة تقدرون تمشون معي. لماذا أول ما بدأ بالمياه؟ لماذا تبعها بالآنية؟ مع أن باب الآنية ترى مفروض أنه فين؟ مع كتاب الأطعمة والذكاء، لا شالوا وحطه هنا. ليش شالوا وحطه هنا؟ أنا أبغى الترتيب هذا، ادرسوه كل 3-4 يجلسون سوا، حتى لو ما يعرفون بعض يجلسوا سوا. الآن نبدأ نناقشها واحدة واحدة. قدم باب كتاب الطهارة على كتاب الصلاة، مع أنه شرط من شروط الصلاة لأهميته من ناحية وتعلقه بالصلاة واختصاصه بالصلاة، ليس كستر العورة وغيرها. الأمر الآخر لأن أحكامه كثيرة جدا جدا جدا، فلذلك أفرده في البداية. والطهارة وسيلة إلى الصلاة، ودائما الوسائل تقدم على الغايات. وضحت الآن؟ فهذه نقطة مهمة جدا. ننتقل الآن إلى لماذا بدأ بكتاب المياه أو باب المياه. طبعا هو ما سجل، قال كتاب الطهارة ودخل في أنواع المياه الثلاثة. أيوة يا شيخ، لأن الآن الطهارة مقدمة للصلاة، والماء هو أساس ليش؟ هو أساس الطهارة، فمبنى الطهارة كله على الماء. واضح الآن؟ مبنى الطهارة كله على الماء، فلذلك ناسب أن يدرس الماء في البداية. وأنا لا أخفيكم، طالب العلم المبتدئ اللي ما عمره شاف كتاب فقه وبعدين جاء وحضر درس في الفقه، قالوا له في جامع الشبلان الشيخ فلان سيفتح كتاب درس في الفقه، فجاء مسكين وحضر، وبدأ الشيخ يشرح، فبدأ بباب المياه، يحضر 2-3 دروس، والله السالفة ما يبحوله، لذلك كثير منهم ينسحب. والسبب باب المياه، إنه باب وعر، باب فيه صعوبة. فأحسن حاجة إذا شفت نفسك ما فهمت شيء اسكت لين تتجاوزه، وبعدين ايش تسوي؟ ابدأ معهم من باب الآنية، يسهل عليك. فإذا تمكنت من الفقه عود على باب المياه وافهمه زي ما فهم مشايخك، وانتهت القضية. لأن باب المياه حقيقة فيه من الوعورة الكثير، وخاصة عند الشافعية. حتى الإمام الغزالي يقول ليت أن مذهب الشافعية في باب الطهارة مثل مذهب المالكية. نعم. فعلى كل حال، ونحن الحنابلة تبعنا الشافعية في الترتيب وأيضا في كثير من مسائله. طيب، إذن باب المياه، إذن الماء هو الأصل، فاحتجنا أن ندرس الماء الذي يستحق أن تتوضأ به، وهو الطهور، الماء الطهور. وخرج الطاهر والنجس، فدرس في البداية الطهور ثم الطاهر ثم النجس، ثم انتقل إلى باب الآنية. أنتوا يا شيخ، أنتوا اللي جنبك، واحد منكم، لماذا أتى باب الآنية بعد باب المياه؟ لا اللي ورا التكاية، المجموعة اللي هنا ورا التكاية، في أحد عنده جواب؟ ها؟ أيوة أنت يا شيخ، أبو نظارات، أيوة أنت، ها؟ ما سمعتك يا شيخ، لا تذكر أسماء، أعطني جرايك أنت، أعطني كلامك أنت. لما ذكر الماء ذكر الآنية. لا يا شيخ، أبغى عبارة مكان الماء، مكان الماء، لا أبغى عبارة أدق. أنت يا شيخ، الوعاء لما انتهى من الماء احتاج إلى أن يبين لنا وعاء ذلك الماء، خلاص؟ فدرس الآنية، وداخل باب الآنية درس آنية المعدن، أنواع المعادن، ومنها الذهب والفضة. طبعا كل إناء مباح، خلاص، إلا آنية الذهب والفضة. ثم أتى بباب من الأبواب مهم جدا، وهو باب الجلود، لأن الجلود تستخدم كآنية، فدرس الجلد واستخدامه. أحد عنده إجابة أخرى ولا خلاص؟ إذن نقول ماذا؟ الماء جوهر سيال يحتاج إلى إيش؟ إلى وعاء، والوعاء هو الآنية. أتى بعده بباب الاستنجاء. أبغى المجموعة هذه. أيوة عبد الله، ها؟ لأن العادة أن الإنسان إذا قضى حاجته يحتاج إلى ليش؟ الاستنجاء قبل الوضوء، فهو سابق للوضوء. توافقون على الرأي هذا؟
جيد؟ طيب، فاحتاج إلى أن يدرس آداب الاستنجاء اللي هو آداب التخلي، آداب قضاء الحاجة. ولم يكتفي فقط بمجرد الاستنجاء، بل أضافوا معها الفقهاء آداب التخلي. ولذلك الفقهاء يغرس لك كذا باب بين الأبواب تصدم فيه. مثلا أعطيكم مثال، بعد باب نواقض الوضوء حط لك باب آداب المصحف، بعد الغسل حط لك باب المسجد، آداب المسجد. فتجد أنه يغرس لك أبواب بين هذه الأبواب، أبواب كذا دخيلة ما هي في صلب الباب. لماذا يفعلون هذا؟ لأن ليس له في الترتيب العام شيء. آداب تلاوة القرآن وحمل القرآن ولمس القرآن وهذه الأشياء ليس لها في الترتيب شيء، فيبحث لها إلى تفريعة ويسقطها فيها. ولذلك بحثها الزركشي، جالس يدور على الأبواب اللي ما لها خانة ثم يقحمها الفقهاء في مكان يقصدون أن هذا أقرب مكان لها، وسمى الكتاب خبايا الزوايا. كتاب جيد يعني للمتخصص. طيب، إذن باب آداب القضاء الحاجة، باب التخلي، باب الاستنجاء، ترى الفقهاء مختلفون في تسميته، منهم يسميه آداب التخلي، منهم يسميه باب قضاء الحاجة، منهم من يسميه الاستنجاء، لكن أقربها الاستنجاء لأنه متعلق بإيش؟ بالوضوء. طيب، بعد الاستنجاء السواك وسنن الوضوء. بعض الفقهاء يقول لا لا لا، ما هو صح سنن الوضوء، سنن الفطرة، ويروح يدرس لك السواك وسنن الفطرة. صاحبنا لا، قال سنن الوضوء ودرس الفطرة معها. ايش رايكم؟ هل ترون الأجود أنه يقول باب السواك وسنن الوضوء ولا باب السواك وسنن الفطرة؟ من باب إقحام باب سنن الفطرة في هذا المكان، أحسن مكان لها عند السواك، فلذلك أتوا بها في سنن الفطرة هنا. بعضهم قال لا، سنن الوضوء. طبعا ليست السنن المقصود بها في الصفة، في صفة الوضوء، لأنها داخلة في صفة الوضوء. خلاص؟ طيب، إذن لماذا قدم باب السواك؟ أيوة شيخ، السواك سنة قبل الوضوء، حلو. ليش جعل باب بعد باب الاستنجاء؟ أنا أبغى الترتيب هذا. ليش جعل باب بعد باب الاستنجاء وقبل فروض الوضوء وصفته؟ أيوة أنت يا شيخ. لا خلاص، ها يا شيخ، كلها إزالة. فالاستنجاء إزالة الأذى، صح ولا لا؟ والسواك إزالة الوسخ الذي على الأسنان أو في اللسان. أحسنت. فكلاهما إزالة، فلذلك ناسب أن يجعل السواك بعد الاستنجاء، وناسب أن يجعل السواك قبل الوضوء، فروض الوضوء صفته. لماذا؟ لأنه مقدمات للوضوء، فيستاك عند الوضوء. والعندية هنا مختلف فيها، هل عند الوضوء العندية القبلية أو الأثناء أو البعد؟ هي المسألة اجتهادية، ويجوز هذا وهذا وهذا. نعم، يقوم مثلا يتسوك. إذن هنا قد تكون العندية القبلية، قد تكون العندية بعدية. ليست العندية هنا محددة بالحين وأنت تتوضأ تتسوك، تحتمل، وتحتمل قبل الوضوء مباشرة وتحتمل بعد الوضوء إيش؟ مباشرة. هو ناسب يقول لا، الأفضل أنك تتسوك قبل إيش؟ قبل الوضوء. لماذا؟ قال لأن إزالة إيش؟ إزالة الوسخ. ولذلك اختلف الفقهاء في السواك، هل يتسوك باليمين أو يتسوك باليسار؟ فمنهم من قال يتسوك باليمين، لأن السواك مطهرة للفم مرضاة للرب، وهذا إكرام، والإكرام يكون فيه ماذا؟ اليمين مقدمة. ومنهم من قال إزالة أن السواك يكون باليسار، يتسوك بيساره ما يتسوك بيمينه، لأن فيها إزالة للقذى الموجود في الأسنان وفي الفم وعلى اللسان، فيزيلها بالإيش؟ بالسواك. خلاص؟ إذن كم مذهب عندنا؟ مذهبان، بعضهم قال باليمين وبعضهم قال بالشمال. إيش الراجح، اليمين ولا الشمال؟ الوسط؟ كيف تجمع بينها؟ إن كان نوى إزالة للوسخ فباليسار، وإن كان نوى التعبد فبالإيش؟ باليمين. هذا أجود. نعم، إذا كان مرضاة للرب يكون باليمين، لأنها أكرم للإكرام، اليمين للإكرام،
وهذا باتفاق، وهذا ذكره الإمام النووي في المجموع، ذكر مواطن اليد اليمنى واليد اليسرى، وهذا يكاد أن يكون اتفاقا بين أهل العلم. طيب، ننتقل الآن إلى بعد باب السواك سنن الوضوء، باب فروض الوضوء، المجموعة اللي هنا باب فروض الوضوء، أتى بها بعد السواك لأنها عمدة ليش؟ الباب كله يقوم على فروض الوضوء وصفته. ما هي فروض الوضوء؟ ولذلك سبحان الله سموها فروض. أنا إلى الآن لا أدري لماذا لم يسموها أركانا كما سموا الصلاة أركان، سموها هنا فروض. وعلى كل حال لا إشكال إن شاء الله تعالى، فالفروض والأركان شيء واحد. طيب، لماذا أتى بباب المسح على الخفين بعد باب فروض الوضوء؟ المجموعة اللي هنا، أيوة يا شيخ أنت. أحد الأعضاء يستخدم فيه باب المسح على ليش؟ المسح، فكأنه درس جميع الأعضاء ثم أحد الأعضاء احتاج إلى دراسة لوحده فدرس باب مسح ليش؟ الخفين. طيب ليش سمى مسح الخفين مع أن في مسح الخفين والجبيرة؟ لماذا لم يقل مسح الحوائل؟ وهذا قال به بعض أهل العلم. لماذا قال مسح الخفين؟ لأن الغالب صح ولا لا؟ فبنى على الغالب، وتكون مسح الجبيرة تابع. ولذلك بعض العلماء استنكر وجود مسح الجبيرة أصلا، يقول ما في مسح جبيرة، هاتوا دليل من القرآن والسنة على مسح الجبيرة. ما في، هذه من جيوبكم، هذه جايبينها من جيوبكم. هذا كلام ابن حزم، عرفتوا الآن؟ فيقول ما في شيء اسمه مسح الجبيرة. فايش الحل؟ واحد ايده مكسورة، شو نقول له؟ نقول فك الجبيرة وقعد غسل ايدك مكسورة. طيب يقول لا تمسح، خلها فاضي كذا، اقفزها. ايش رايكم؟ والله كلامه منطقي جدا صحيح، ما في دليل. قياس. ايش العلة الجامعة؟ أنت كمل معي للأخير. إذن العلة المؤثرة في الحكم هي الحائل. لا اضبط لي العلة يبغى لها سمكرة ترى. العلة ما هي كذا. قل. المشقة. ترى أنها المشقة هذه يسمونها العلة المناسبة، هذه اسمها العلة ليش؟ المناسبة. مشقة نزع ليش؟ نزع الجبيرة، لأن المسح على الخفين إيش العلة فيها؟ ما أنت الآن أول شيء تجيب العلة في الأصل ثم تجيب العلة في الفرع، صح ولا لا؟ أما أنك تجيب العلة في الفرع وتخلي الأصل مشكلة. فهل العلة في مسح على الخفين مشقة النزع؟ فكر. طيب غيره، هل ترون أن العلة في المسح على الخفين مشقة النزع؟ أيوة شيخ. نعم، العلة تعبدية، إذن قياسها غلط. إذن كلام ابن حزم صح، اقفزها. شو رأيك؟ طيب ليش العلة تعبدية؟ الأصل في العلل أن تكون تعبدية ولا معقولة المعنى؟ تعبدية، باب العبادات، وباب العملات المالية والنكاح وغيرها. وعلى كل حال هي مبنية على مسألة أصولية دقيقة جدا، وهي هل الأحكام الفقهية تنبني على النص أم على العلة؟ هذه تحتاج دراسة لوحدها. على كل حال كان العلة هي مشقة ليش؟ النزع، وينبنى عليها المسح على ليش؟ المسح على العمامة، المسح على العمامة، وحديث المغيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح بناصيته على العمامة. طيب إذن أحد الأعضاء احتاج ليش؟ إلى مسح، فاللي هو مسح الخفين، ويلحق بمسح العمامة ومسح الجبيرة، فهي توابع للباب. طيب بعدها باب نواقض الوضوء، لماذا أخرها؟ بعد مسح الخفين أنت يا شيخ. لأنه قد يطرأ على الوضوء فينتقض وضوءه. جيد. طيب باب الغسل. أيوة يا شيخ. انتهى من الحدث أو الطهارة للحدث الأصغر فناسب أن ينتقل إلى الحدث الطهارة للحدث ليش؟ الأكبر تبعا. ممتاز. طيب التيمم ليش جعله بعد الغسل؟ ليش ما قدم التيمم بعد نواقض الوضوء؟ ليش أخره بعد الغسل؟ أيوة أنت يا شيخ. الأصل الماء، فلما لم يوجد الماء انتقلنا إلى التراب. ممتاز، هذا جواب صحيح، صح ولا لا؟ لا أنا أريد جواب آخر.
جواب. ليش جعلها بعد الغسل بالذات؟ طيب ما عليه يجعلها بعد الوضوء. طيب بس ليش بعد الغسل بالذات؟ أيوة يا شيخ. ها؟ لأن التيمم يكون تيمما من الحدث الأصغر، ويكون تيمما من الحدث الأكبر، فأتى بالأصول والقواعد العامة في الوضوء للحدث الأكبر أصغر، وفي الغسل للحدث الأكبر، ثم ناسب أن يأتي بالبديل للاثنين، فأخر التيمم بعد الغسل. أيوة شيخ فهد. ليش ما يجعلها مع الاستنجاء يعني؟ مع المياه؟ والله ما أدري. ليش لم يجعل التراب مع باب المياه أول باب ككونه بديل للأصل؟ ها؟ أنا يظهر لي والله أعلم أن من باب الماء إلى باب الوضوء هذا باب واحد، ثم فصل إلى أبواب صغيرة، وإلا هي الفكرة واحدة. فكان المدار أصلا مدار الوضوء الماء لأجل الوضوء، ومدار الغسل لأجل ليش؟ لأجل أنه بالماء، فلما انتهى من الماء انتقل إلى البديل، بديل الثنتين. طيب جاءنا السؤال، باب إزالة النجاسة، لماذا أخر باب إزالة النجاسة بعد هذه الأبواب كلها؟ ها منصور؟ طارئة غالبا ما تكون طارئة. لا، أنا أعطيكم في باب إزالة النجاسة. باب إزالة النجاسة يتحدث عن مسألتين: عن النجاسة، الأشياء النجسة، وعن كيفية إزالة تلك النجاسة. فيتكلم مثلا عن العذرة والبول ونجاسة الكلب ونجاسة الخنزير ونجاسة الميتة ونجاسة الجلد ونجاسة إيش باقي؟ هاتوا المني والدم والمذي، وهذه أي شيء نجس يأتون به في البداية. طريقة الفقهاء أي شيء نجس يأتون به في البداية، عرفتوا؟ ويذكرونها لك: البول، المني، المذي، الغائط، أكرم الله الجميع، ثم يأتي بعد ذلك إلى الدم، ثم نجاسة الحيوانات، شو الحيوان النجس منها، ثم الأعضاء النجسة في الحيوان، ثم كماكل لحم وغير ماكل اللحم، قصة إلى مثلا أي نعم الخمر، نجاسة الخمر، نجاسة الدم، حتى ينتهوا من الأشياء النجسة، ويبدأ يفصل لك: هذا نجس، هذا طاهر، هذا نجس، هذا طاهر. إذا قال لك هذا طاهر يعني في خلاف. أما الأشياء الطاهرة بالإجماع أصلا، يعني الماء هذه طاهرة، ما يحتاج أن يذكرها في الفقه، ويذكر إما شيء نجس أو شيء اختلف العلماء فيه ورجح هو ليش؟ الطهارة، عرفتوا؟ لما ينتهي من الباب هذا يبدأ في باب جديد، وهو باب كيف تزيل النجاسة. فقد تزيلها بالماء، وقد تزيلها بالدلك، وقد تزيلها بالتشميس، وقد تزيلها بالمكث الطويل، وقد تزيلها بالمكاثرة، ويذكرون لك طرائق إزالة ليش؟ النجاسة. عرفتوا طريقتهم؟ طيب هذا الباب الكبير وهو من أكبر الأبواب. وفي كتاب اسمه أحكام النجاسات لعبد المجيد صلاحين، رسالة ماجستير ممتازة جدا بس ضخمة جدا، درس هذا الباب كاملا. وكذلك الشيخ الدبيان له 10 مجلدات في هذا الباب اللي قاعدين نتكلم فيه. طيب ما علينا. إذن الآن وصلنا إلى نتيجة، نريد أن نعرف لماذا جعلها في هذا المكان. سمعت إجابة لكنها بعيدة، أريد إجابة أخرى. هاي ظافر، ما شاء الله عليك، ما شاء الله. لما عرف في بداية الكتاب عرف ماذا؟ الطهارة، وهي رفع الحدث وزوال الخبث، صح ولا لا؟ أو قولوا زوال النجاسة. فدرس رفع الحدث وهو الوضوء والغسل والتيمم. الآن انتقل إلى إزالة الخبث، إزالة النجاسة. شفت الفكرة؟ فكرة ممتازة جدا، ترتيب منطقي ما بعده. طيب بس إنه ما ذكرها باب الاستنجاء، كان شالها وحطها هناك. كان والله أعلم لا يريد أن يكبر الكتاب، لأن باب الاستنجاء أصلا باب ضخم كبير جدا، باب آداب التخلي وآداب قضاء الحاجة، باب كبير جدا. متى الإقامة؟ الآن؟ طيب أكمل هذه. فناسب أن يتركها لوحدها آداب التخلي، وأفرد هذه لوحدها لأجل أن يدرسها كباب إزالة ليش؟ النجاسة. باقي باب الحيض، برضه جزء من إزالة ليش؟ الخبث أو إزالة النجاسة. أحسنت. بعض الفقهاء إيش يسوي؟ يكتب باب الحيض والاستحاضة والنفاس، وبعضهم يكتب باب الحيض والنفاس. صاحبنا باب الحيض وسكت، أكيد له هدف. قول اللي يعرف يرفع ايده، بس يرفع ايده ما يجاوب بسرعة. أيوة شيخ.
صوتك غير واضح يا شيخ. اي احسنت، هذا جواب مهم في باب لماذا باب الحيض في اخر شيء؟ لان الابواب السابقه كلها يشترك فيها الرجال والنساء، اما باب الحيض فافرد لوحده لانه يشترك في من؟ النساء. جواب صحيح، نعم هذا السبب. لكن في نقطه باب الحيض لماذا لم يقل باب الحيض والاستحاضه والنفاس، انما باب الحيض لوحده؟ لا، لان الاصل هو الحيض، والأحكام الاستحاضة والنفاس توابع، فناسب ألا يذكر إلا الأصل وتبقى التوابع كفروع. أحسنتوا. لكن زي ما ذكر الشيخ ودي يضيفونها قضية باب الحيض أن ما سبق كلها في باب الرجال والنساء جميعا، أما باب الحيض فخاص بالنساء فناسب تأخيره. وباب الحيض من أصعب أبواب كتاب الطهارة، إن لم يكن من أصعب أبواب كتب الفقه، ولذلك يقول الإمام النووي هذا عويص أبواب الفقه. ويقول الشيخ ابن عثيمين هذا بحر لا ساحل له، باب ليش؟ ويقول بعضهم يقول هذا باب من أصعب الأبواب في حق النساء، إلى درجة أنهم أتوا بالمتحيرة فتحيروا، حتى أتوا بمسائل، يقول الشوكاني أتوا بمسائل لا يستطيع عليها الأفراد من الرجال، فكيف بالنساء اللاتي عرفنا بالعي والضلال؟ هذا كلام الإمام ليش؟ شكاني. هو باب صعب حقيقة، وخاصة باب ليش؟ المتحيرة، لكن يدرس في وقته. وأحد طلاب العلم كان يدرس على شيخه في الزمن القديم، فطول الشيخ ويشرح باب الحيض، الولد ما فهم شيء، قال يا شيخ والله ما حضنا ولا جبنا أولاد ولا شيء، فكنا من هذا الباب وخلاص. على كل حال هذا انظروا إلى كيفية الترتيب. بعدها بيجيك كتاب الصلاة وغيرها نناقشها إن شاء الله بعد صلاة العشاء الله، ونكمل هذا البرنامج. قلت لكم من المهارات التي نتعلمها في هذا الباب أن نبدأ بالمجمل العام ثم نخصص. بعض الطرائق بعضهم يقول لا، أبدأ بالأجزاء ثم أبدأ حتى أصل المجمل العام. هذه طريقة ضعيفة. الطريقة الجيدة أن تأخذ المجمل العام ثم تبدأ تخصص حتى تصل إلى النقطة النهائية. هذه إحدى المهارات التي نستفيدها. من القضايا اللي أحب أن ننبه عليها أن ترتيبات الفقهاء هذا باب لم يبحث كرسائل علمية. اللي منكم عنده دراسات عليا يمكن يأخذ ترتيبات الفقهاء في كتبهم، يأخذ مثلا باب الصلاة، باب الطهارة، أو الترتيب عند الحنابلة، الترتيب عند الشافعية وهكذا، أو الترتيب حتى عند فقهاء الحديث، فيرى طريقة البخاري، طريقة الإمام مسلم، طريقة وغيرهم في طريقة الترتيب. هذا مجال خاص للبحث العلمي. اللي منكم بيكمل دراسات عليا في قسم الفقه، أخذنا وعملنا دراسة على كتاب ليش؟ الطهارة. طبعا لو جئنا إلى باب الصلاة والزكاة والصيام والحج ستجد أن هناك مناسبات بين الباب والباب الذي يليه، وأن هذا الترتيب مقصود عند الفقهاء. بعد ذلك نمسك باب واحد من هذه الأبواب ونعمل عليه إيش؟ ونعمل عليه دراسة. نمسك واحد من الأبواب ونعمل عليه دراسة، أو واحد من الفصول ونعمل عليه دراسة. أنا نقلت لكم في المذكرة كتاب كلام الشيخ ابن عثيمين. كلام الشيخ ابن عثيمين يقول فمثلا كتاب الطهارة يشمل كل جنس يصدق عليه أنه طهارة وما يتعلق بها، لكن الأبواب أنواع، وقد يكون الباب جنس والفصول أنواع، فتختلف يعني العبارات بحسبها. فهذا كلام الشيخ ابن عثيمين عندما تحدث في كتاب الآنية عن هذا الباب. لكن كيف يرتبون الباب الواحد؟ أنا رحت مسكت كتاب الصلاة ورحت أدرس كيف رتبوا، وحقيقة الترتيب الموجود أمامكم ليس في ترتيب الزاد، إنما هو ترتيب دليل الطالب، لأن دليل الطالب أجود في الترتيب من الزاد، وإن كان الزاد أمتن وأقوى وأكثر شهرة. فالترتيب كيف يرتب الفقهاء الأبواب الفقهية داخل الباب الواحد؟ الفقهاء يبدأون عادة بالتعريف، يعرف الشيء وأحيانا لا يعرف بحسب ما يرى هو في متنه، ثم يذكر الأحكام التكليفية والوضعية. الأحكام الوضعية مثل الشرط والسبب والمانع والصحة والفساد والعزيمة والرخصة وما يتعلق بها،
والأحكام التكليفية واجب، مندوب، مباح، مكروه، حرام. يأخذون هذه الأبواب وينظرون أي شيء موجود في هذا الباب، باب الغسل مثلا، إيش الشيء اللي يتعلق به؟ والله سأجده في باب الواجب وباب ليش الفساد أو باب السبب، بس خلاص ينقل في هذين البابين يترك الباقي لأن ما له علاقة. عرفت الطريقة؟ إذن ماذا يصنعون؟ يأخذون الأحكام الوضعية والأحكام التكليفية ويرتبون عليها الباب. أحيانا قد يجد بعض المسائل موجودة، بعضها ما هو موجود، فما يروح يتكلف ويفتح باب إلا وله مسائله. فمثلا باب المكروهات في باب التيمم ما في مكروهات، ما يتركه، فيعتمد هذه الطريقة، هذه طريقتهم. ولماذا اعتمدوا هذه الطريقة؟ لأن الفقه أحكام، والأحكام عند الفقهاء مطالب. الأحكام عند الفقهاء تسمى مطالب، لأنه هو المطلوب إثباته، هو المطلوب، هو المراد. فالفقه وضع للمطالب، والمطالب هي النهايات المبنية على المبادئ، فما يعتمدون المبادئ اللي هي المقدمات، إنما يعتمدون النهايات. فيأتي لك بالأحكام وهي النهايات، ويأتي دور الشارح أو المحشي ويهتم بالمقدمات للوصول إلى المطالب. فهذه فكرة الفقهاء أنهم يعتمدون ماذا؟ المطالب، والمطالب هي الأحكام. فما المطلوب؟ المطلوب شروط الصلاة، المطلوب أركان الصلاة، وهكذا. فأتيت لكم بالترتيب اللي ذكر بعضهم كيف تعاملوا مع باب الصلاة. بدأوا بالشروط ثم الأركان. الفرق بين الشرط والركن، السؤال لكم، ما الفرق بين الشرط والركن؟ أنا أشوف بيني بينكم الشرط والركن، الركن والشرط، بس يبغون الفقهاء يعنون علينا، يبغون يشغلوننا. ايش رايكم بهذا الكلام؟ ايوه شيخ، انت ترى فرق، يعني اختلفت انا وانت. انا اشوف الشرط والركن شيء واحد، انت ترى ان الشرط شيء والركن شيء. تفضل يا شيخ. الركن يتعلق بماهية العبادة، اما الشرط فهو خارج العبادة. توافقون على هذا الرأي؟ ترى هذا الصواب. عندك فرق آخر يا شيخ؟ قل توافق في هذا الرأي. أيوة شيخ. الشرط مستمر من بداية العبادة لنهايتها، أما الشرط، أما الركن فهو أحد أجزاء ليش؟ العبادة. جيد، إذن كلا الفرقين جيدة. أيوة شيخ. الركن لا يسقط بسجود السهو، والشرط يسقط بسجود السهو. طيب تفضل يا شيخ. الشرط خارج العبادة، خارج الماهية، ثم هو متعلق بالماهية إلى نهايتها، إلى نهاية العبادة إلى نهايتها. جيد. بينما الركن داخل الماهية واحد أفرادها. الشرط يستمر مع العبادة من بدايتها لنهايتها، كستر العورة، اجتناب النجاسة، الطهارة، طبعا دخول الوقت وغيرها، تجد أنها مستمرة مع العبادة من أولها إلى آخرها، لكنها ليست من ماهية العبادة، وإنما هي لازمة للعبادة خارج عنها. خلاص؟ نعم. كيف؟ فعل قبل العبادة، ستر العورة قبل العبادة، اجتناب النجاسة قبل العبادة، الطهارة قبل العبادة. جيد، هذا هو الفرق. أحسنتم. نعم يا شيخ. الشرط ايوه، لأنه ما يلزم من عدمه عدم العدم، ولكن ولا يلزم من وجوده ولا عدم لذات الشرط. جيد، أحسنت. طيب، إذن كيف رتب؟ بدأ بالتعريف، ثم الشروط، ثم الأركان، ثم الواجبات، ثم السنن، ثم المكروهات، ثم المبطلات. هذا الترتيب، هذا هو الترتيب الجيد. فيبدأ بالتعريف، ثم بعد ذلك الأحكام، ثم يضيف بعد ذلك بعض المسائل الفرعية بعد ذلك، يعني مثلا مسائل نادرة وفرعية يجعلها في الأخير، في آخر البحث. أتيت لكم للتمرين باب السلام، انظروا فيه وحاولوا أنكم توزعون عليه الترتيب المطلوب أو الأحكام المطلوبة. تفضلوا. انتهيتم؟ طيب أنا أختار، نختار واحد. نريد وجه جديد. أيوة أنت يا شيخ. كم قسم إلى كم موضوع باب السلام؟ أيوة أنت.
طيب عشان الوقت نبغى. أيوة أنت يا شيخ. أيوة اللي جنب الأخ اللي راسه عاري. أنت. أيوة أنت. شوف باب السلام قسم إلى كم موضوع؟ ها باقي؟ طيب أيوة أنت يا شيخ. ها قسمين. الأول التعريف، أحسنت. والثاني الشروط. خطأ طبعا. كم قسم قسمه؟ 4. طيب جيد، أعطني الأربعة. طبعا صح يا شيخ، لكن خليني أسمع، يمكن أبو 4 أفضل من أبو 2. تفضل يا شيخ. أولا بدأ بالتعريف: وعقد على موصوف بالذمة مؤجل بثمن مقبوض مجلس العقد. ثم الحكم يصح بألفاظ البيع والسلم، قصدك كذا، والسلف. ثم الشروط. طيب جيد، كلامك أحسن من كلامنا، أنا كنت أظن 2. طيب ثم ذكر الشروط 7. طيب الرابع ألفاظه. لا يا شيخ، هو يصح، ما هو يصح ويكون بألفاظ البيع. لو كان أتى بكلمة يوضحها. إذن 3. ها طيب من يوافق على أنها 3؟ ترى الرأي الأغلبية مقدم. ها قلة. من يوافق على أنها 2؟ طيب الباقين جايين تمشون عندنا هنا. ايش عندك؟ 2. طيب وكلامه يوم يقول وصح بألفاظ البيع والسلام، ما هو صح كلامه؟ داخله في التعريف؟ لا ما هي داخله في التعريف. نعم يا شيخ. ها إذن ذكر التعريف ثم الحكم ليش؟ الوضع اللي هو الصحة كأنها جواز، هذه كأنها جواز. ثم ذكر الشروط ليش؟ 7. طبعا أفاضه في الشروط ليوضح. طيب جيد، إذن كأنها 3 موضوعات زي ما ذكر صاحبنا، أنا كنت أظن 2 موضوعات، طلعت 3 موضوعات. إذن تستطيع أن توزع بعدين كل فصل وتشوف الموضوعات التي تحت هذا الباب، وكما ذكرت لكم غالبها تنبني على المطالب. ننتقل الآن إلى المرحلة الرابعة، أهم مرحلة تدرسونها الليلة، وهو استخراج المسائل. الآن مشينا الكتب، الأبواب، الفصل، ثم داخل الفصل مسائل. أنا أريد أن أستخرج عدد من المسائل داخل هذا ليش؟ داخل هذا الفصل البسيط. طبعا اجتزأت من باب السواك 2 تركت الباقي، فأنتم أبغاكم تعيشون معي هذا الأمر وتوزعون لي كم مسألة يمكن أن تخرجوا بها من هذا. خذ القلم وحدد 1 2 3 4 بدالة المنطوق والمفهوم إلى آخره. ودي تكونوا مجموعات 3 4 يجتمعون سوا وهم جالسين مكانكم، سووا لي فيها كم مسألة تخرجون بها. أنا أريد كل كلمة مسألة. بعود 1 2 لين 2 منقن 3 غير مضر 4 لا يتفتت 5. طيب يا مشايخ خلاص يكفي هذا، أخذنا دقائق الكفاية. قال صاحب الزاد: باب السواك وسنن الوضوء. التسوك بعود لين منقن غير مضر لا يتفتت لا بإصبعه وخرقة مسنون كل وقت لغير صائم بعد الزوال متأكد عند صلاة وانتباه وتغير فم. خلاص انتهينا. نبغى نسمع كلامكم حول أول المسائل، باب السواك سنن الوضوء، التسوك بعود اللين ممكن. نعم نبغى نسمع ماذا كتبتم في هذا، كيف استنبطت، كيف تعاملت مع المتن. أنا أبغى أشوف كيف تعاملت مع المتن. أحد اللي يرفع يده والباقيين. أنس. باب السواك عرفتوه لغة، إيش قلتوا؟ ما يدخل إليه. باب السواك لغة ما يدخل إليه. ما فهمت. لا سيبني الباب أنا أعرفه في بداية الكتاب. لا أنا أبغى هنا السواك. إيش قلت في السواك؟ ما في شيء. أيوة إيش كتبت يا شيخ؟ السواك أول ما يستاك. أول ما يستاك؟ يعني ذكرنا
مقدمة في السواك، إيش قلتوا فيها؟ ولا ما جبتوا شيء؟ إيه؟ توافقون على أول من استاك والجانب التاريخي للسواك؟ ها الجانب التاريخي توافقون عليه؟ لا ما يصلح هنا، هذه تفكيك متن بس، لا ما يصلح يا شيخ. أيوة أنت يا شيخ. إيه بديتم بالتسوك. أيوة التسوك يطلق على فعل الأداء، هو الفعل هو الأداء، في فرق بينها؟ هل ترى فرق بين الفعل والأداء؟ أيوة يا شيخ أنت. ها صفة السواك إيش كتبت فيها يا شيخ؟ أنتم كتبتوا ولا ما كتبتوا؟ كتبتوا. طيب يمكن تقرأ اللي كتبته. وضع السواك في الفم، هذه صفة السواك، وضع السواك في الفم. توافقون على الصياغة ذي؟ ايش رايكم فيها؟ تحسون فيها ضعف وركاكة؟ طيب جيد. أنت يا شيخ. تنظيف الأسنان، تنظيف الأسنان بعود. جيد. طيب باب السواك شنو؟ التسوك قل تنظيف الأسنان بعود أو نحوه. ها تطهير الفم بعود. طيب جيد أسمع. طيب خلونا ننتقل اللي بعدها. بعود اللين، ماذا قلتم في كلمة بعود لين؟ الله يكرمك يا شيخ كل شيء. ماذا قلتم في بعود اللين؟ ايش كتبت يا شيخ؟ أن يكون من الأراك. كتبت كذا التسوك بعود اللين يكون بالأراك. أيوة بس ولا يكون، لا هذه بتجينا بعدين. طيب أحد إيش كتبت؟ وينوب عنه غيره ولا يناب. أنا أبغى العبارة. شوفوا تعرفون إيش مشكلة طلاب العلم؟ يفهم بس ما يعرف يعبر عن اللي فهمه. هذه كبيرة، مشكلة كبيرة عند طلاب العلم. ولذلك لما يجي للدراسات العليا الماجستير والدكتوراه ورطة، يقول والله أنا فاهم بس ما أعرف أكتب، لأنه ما تعود. المفروض أنك من الآن تتعود أنك كطالب علم أنك أنت تفهم وتكتب، تعرف كيف تكتب. طبعا اللي شرح الكتاب إمام كبير اللي هو منصور البهوتي، فبيكون الفرق في فرق في هذا، لكن في العبارة أو في التعبير، لكن من باب أنك أنت تتدرب تقول ليش ما أحاول. ولذلك أنا أعطيكم الطريقة الجيدة. اشرح الزاد وبعدين نرجع الروض. شوف إيش قال، تجد أن في فروق بسيطة، تجد مع الزمن وإذا بك أنت تسوق قريبا من الروض. لكن بعضنا يقرأ الروض وخلاص وانتهى واعتبر نفسه فقيه. لا الفقه مثل هذه الطريقة التي أذكرها لكم الآن. إيش كتبت يا شيخ؟ أيوة أنت، لا اللي وراك. تسوكوا بعود لين، إيش قلت فيها؟ الذي لم ييبس. ماذا كتبت بالضبط؟ أبغى الصياغة، صوت أنت. التسوك بعود اللين ماذا قلت؟ أيوة الأخضر الذي لم ييبس، أقرب شيء. أيوة تفضل. حولتها على شكل مسائل. إيش قلت في المسألة؟ التسوك بعود اللين ماذا قلت فيها؟ أنواع السواك. ولين هل يسك تليين السواك وتطيبه؟ إيه بس قال لين، هو ما قال ملين، كان في فرق. يمكن تستنبط كاستنباط للمسألة. أي ظافر. لا ودي انكم حطيتوا وراء كل واحدة لوحدها. طيب ايوه شيخ. خرج به غير العود، احتراز. احسنت جيد. طيب منقي، ايش كتبت فيه انت؟ منقي غير ايش؟ يخرج غير المنقي. اذا استخدمت اسلوب الاحترازات انت. طيب غير مضر ماذا قلت؟ هو شوف يا شيخ، أهم نقطة عند الفقيه عندما يشرح لا يكرر الكلام، يحاول أنه يأتي بمعلومة نافعة في هذا الباب. أحيانا قد أكتب كلام يكون شكلي من باب إملى الصفحة، انتبهوا من هذه، انتبهوا منها. حاول أنك تأتي بمسائل داخل شرحك أنت،
أحيانا الشرح أصعب من المتن حقيقة يعني. ليه؟ لأنه أراد إيراد مسائل ويراد احترازات فجيد أنك أنت تورد الاحترازات، لكن كأنك توسعت في الاحترازات، صح ولا لا؟ طيب ماذا قلت في غير مضر أنت يا شيخ؟ منقي غير مضر إيش قلت فيها؟ لأنه الحكمة من السواك، لأن الحكمة من السواك الإنقاء والتنظيف. طيب جيد، بس إيش الفرق بين الإنقاء والتنظيف؟ يعني عبارتين كان المفروض واحدة. طيب جيد. غير مضر لا يتفتت، هذان وصفان عدميان لأن المتفتت أيوه لا ينقي بل يوسخ. إيه صح. جيد. طيب وغير مضر ايش قلت فيها؟ ما قلت فيها شيء. لا ضرر ولا ضرار الحديث. جيد. أيوه يا شيخ. لا يجرح اللثة. ها ترى السواك للأسنان ولا اللسان؟ ها ولا الفم كله؟ طيب لا يجرح ليش اللثة. طيب أيوه منصور. لا يسبب أذى. لا يسبب أذى. طيب يكفي. طيب ولا يصيب شو اسمه لا بإصبع أو خرقة. ماذا كتبتم فيها؟ ها رجب. لا بإصبع أو خرقة. ها فرشة. طيب لا ولا يصيب السنة. لا أقصد أنا لا بإصبع أو خرقة. قال غير مضر لا يتفتت لا بإصبع وخرقة. ايش قلتوا فيها؟ ايش قلتوا؟ ها يا شيخ ايش قلتوا اللي وراء؟ ها كيف؟ ثم يبدأ لا بإصبعه وخرقة. جملة جديدة. أيوة. ها لا يسن بإصبعه وخرقة. عللتوا ولا بدون تعليل؟ ما عللتوا. تعليل. طيب جيد. أنت ايش كتبت؟ اي أنت أن الإصبع الخرقة قد لا تصل إلى كامل النظافة. أيوة شهري ايش كتبت؟ نفس كلامه؟ أيوة أنت يا شيخ. أيوة لعدم ورود الدليل عليها وإيش؟ ولأنها لا تنقي. ما شاء الله عليك ممتاز. طيب مسنون كل وقت. مسنون كل وقت ماذا أضفتم عليها؟ أيوة شيخ عبد الله. ها ما أسمعك. لعموم الأدلة الدالة على إيش؟ على سنية الاستياك. أحسنت. لغير صائم بعد الزوال. لغير صائم بعد الزوال. أيوة يا شيخ. لقول صلى الله عليه وسلم استاكوا بالغداة ولا تستاكوا بالعشي. استاكوا بالغداة ولا تستاكوا بالعشي. إيه ها لغير صائم. إيه بس الحديث هل هو كذا؟ أكيد فيه لفظة الصيام. إذا صمتم فاستاكوا بالغداة ولا تستاكوا بالعشي. جيد. طيب أيوة ايش كتبت أنت يا شيخ؟ لغير صائم بعد الزوال. شرع المؤلف في حكم السواك ولمن يسن. كتبت كذا؟ نعم شرع المؤلف في حكم السواك ومتى يسن ولمن يسن. يسن في كل وقت واستثنى. أيوة كمل. واستثنى الصائم. أيوة بعد الزوال لا يجوز. أيوة يا شيخ. كراهية التسوك بعد الزوال. ايش بعدها؟ متأكد عند صلاة وانتباه وتغيير فم. أيوة ايش كتبت أنت؟ أيوة قبل الزوال يجوز للصائم أن يستاك. حلو.
حلو، كلام جيد. كتبت كذا على شكل أسئلة، ليش ما شرحتها؟ ليش تجعلها على شكل أسئلة؟ أنا مهم جدا، لأنك أنت الآن تشرح للناس، إيه ما تتساءل معهم. جيد. أيوة أنت. إيه؟ كراهة السواك بعد الزوال للصائم، بعد زوال الشمس للصائم. جيد. طيب، ولا قلت أنا في الأخير؟ متأكد عند صلاة وانتباه وإيش وتغير فم. طيب، أيوة رجب. كيف؟ عند كل صلاة. العندية طبعا مختلف فيها. نعم، جيد. أيوة يا شيخ الأخير. أنت رفع صوتك. متأكد. أعد صوتك غير واضح، لأن المشكلة لازم أسمعك، ميكروفونات تمنعني. أيوة. قبل الشروع فيها، يعني عند القبلية ما هي البعدية. طيب، حلو. طيب، والثانية كمل. من نوم ليل وغيره. وش غيره؟ نوم النهار. هي نوم نشكل كلمة ليل ونهار، صح ولا لا؟ انتباه من النوم. حلو. طيب، والثالثة والأخيرة؟ أيوة. برضه وغيره لا تكثر. أنت طالب علم، أنت طالب علم، أنت ما لا تكثر من كلمة غيره. هذه في البحوث تأتي بكلمات دقيقة لها احترازاتها. عرفت الآن؟ مهم جدا. كل شوي غير ما يصلح. فأنت الكلمة دي شيلها من ذهنك، من قاموسك وأنت تكتب، لأن الاستيعاب أجود من غيره. نعم. متأكد أعلى درجات السنية ولا؟ المتأكد على. أيوة. أتيت بالحديث. نعم. أيوة، تفضل. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يشوف الفاء بالسواك، حديث حذيفة. أيوة. وتغير الفم لأنه هو الحكمة من فرض السواك. أحسنت، جزاك الله خير. لأنه الحكمة. طيب، الآن سأعرض لكم على الجهاز كلام الإمام البهوتي. أدري إيش فيه، سوى كذا. طبعا الخط صغير. طيب، بعدين مشكلتي ماني بجيد في الأجهزة يا إخوان، اسمحوا لي. ما في فارة يا شيخ؟ ناخذ الآن كلام البهوتي وتابعوا معي. باب السواك وسنن الوضوء. ماذا قال البهوتي؟ أنا أبغى أطلب منكم شيء، قارن بين ما كتبت أنت وما قال الإمام البهوتي. طبعا قد يقول قائل منكم وين البهوتي وين أنا يتيم. أنا أقول لك تدرب، تعلم، ارتقي لن تصل إلى أعلى منه. حتى وش المشكلة؟ دائما لا تحتقر نفسك. طالب العلم إذا احتقر نفسه سيبقى ضعيف. طالب العلم لازم يكون عنده همة، عنده تشوف لأن يصل إلى هذه المستويات العليا. فانظروا مثلا إلى صياغة الإمام البهوتي. قال: باب السواك وسنن الوضوء وما ألحق بذلك من الادهان والاكتحال والاختتان والاستحداد ونحوها. السواك الآن بدأ في السواك والمسواك اسم للعود الذي يستاك به. هل توافقون على هذه العبارة؟ للعود الذي يستاك به. من اللي ما يوافق يقول لي ليه؟ يلا فكروا. قال: السواك والمسواك اسم للعود الذي يستاك به. يا محمد. لا يا شيخ. أيوة يا شيخ. إيش سوى هو؟ أعاد التعريف في المعرف في التعريف. أعاد المعرف داخل التعريف، وهذه طريقة لا يوافق عليها. ويطلق السواك على الفعل، أي دلك الفم، لأن بعضكم يبغى يعرف حركة التنظيف. فالإمام البهوتي يقول: دلك الفم بالعود
لإزالة نحو تغير كتسوك. واضح الآن؟ طيب، التسوك بعود لين، تذكرون إجاباتكم وبعضكم كتب إجابته ولم يقرأها، صح ولا لا؟ خلونا نشوف إيش قال البهوتي. قال سواء كان رطبا أو يابسا مندى، لأن بعضكم ظن أن الرطب فقط، لذلك بعضكم قال أخضر. لا، الإمام البهوتي يقول حتى لو يابس، صحيح عود الأراك قد يكون يابس لكن مندى. سواء كان رطبا أو يابسا مندى من أراك أو زيتون أو عرجون أو غيرها. منق قد يفهم واحد ينقي أين، قال للفم وسكت، خلاص. غير مضر احترازا عن الرمان والآس وكل ما له رائحة طيبة. توافقون على هذه الزيادة هنا؟ ايش رايكم؟ ها؟ هل الرمان؟ لا، أجل خطأ مطبعي، أنا ناقلها بنسخ لصق، أظنها الريحان، صح؟ الريحان وليست الرمان. طيب جيد. لا يتفتت لأن الريحان نعم يتفتت ويوسخ الفم، بس لا يتفتت ولا يجرح. كلمة يجرح هي تفسير كان لولا أن تكون بعد غير مضر، صح ولا لا؟ لا يجرح. ويكره بعود يجرح أو يضر أو يتفتت، فكان يفرق بين الجرح ولا إيش والضرر، مع أن هل عود الرمان نافع أن يكون سواكا؟ إذن عود الريحان، إذن عود ليش الريحان كأنه الأقرب. طيب نأتي إلى الخرقة. قال ولا يصيب السنة. نعم يا شيخ تفضل. ما أسمعك يا شيخ عبد العزيز، واحدة واحدة علي، ما أسمعك، واحدة واحدة علي، تفضل. يجرح فيجرح الأسنان، يجرح اللثة، الشعر حقه، الشواك، إيه ممكن، يمكن الرمان، يمكن، ماني متأكد. يدخل في ليش؟ أيوة يمكن، بس هل الرمان له رائحة طيبة؟ هل الرمان رائحة طيبة؟ فكان يتعلق يحتمل الريحان ويحتمل الرمان. طيب خلونا نكمل بسرعة. قال ولا يصيب السنة من استاك بإصبع أو خرقة. طبعا إصبع تكتب لها 10 لغات إصبع، لكن نتركها، بإصبع أو خرقة ونحوها. لماذا؟ قال لأن الشرع لم يرد به، فهذا استدل هنا الإمام البهوتي استدل. ولا يحصل به الإنقاء كالعود. طبعا الراجح أنه يحصل بالإصبع الإنقاء، وكذلك ليش الخرقة، فيجوز استخدام الإصبع والخرقة. والذي يظهر لي والله أعلم أن السواك الأصل فيه أو في حديث السواك مطهرة المفم مرضاة للرب أنه على الفعل لا على الآلة، فهو يتعلق بالفعل لا بالآلة. ولذلك الفرشاة والمعجون يظهر والله أعلم أنها تطبيق للسنة، لأن مناط الحكم متعلق بالفعل لا يتعلق بالآلة. هنا علق المؤلف الحكم على الآلة ولم يعلقها على الفعل. طيب فقال بإصبع وخرقة أبدا، من كانت إصبعه جافة فمشاها على أسنانه نظف المكان، وكذلك لو استخدم الخرقة. طيب مسنون كل وقت، خبر قوله التسوك، لأنك تعربها مسنون فأعربها هنا، أي يسن كل وقت لحديث السواك مطهرة للفم مرضاة للرب كما ذكر بعضكم. انتقل لي اللي بعدها.
لغير صائم بعد الزوال. بعضكم أجاب إجابات جيدة، فيكره فرضا كان الصوم أو نفلا. أحد ذكرها منكم؟ لا. فعلق هنا، أتى بمعلومة جديدة، أن المذهب لم يجعلها في النافلة وإنما جعلها في الفرض والنافلة، أو لم يجعلها في الفرض فقط. قبل الزوال يستحب له بيابس ويباح برطب. هذه معلومة جديدة. إذن لم يتقيد الإمام البهوتي بأن يفكك لي عبارات المتن، لا، أضاف لي مسائل جديدة، وهي أنه يستخدم ماذا؟ العود اليابس ويجوز الرطب، الحديث إذا صمتم فاستاكوا بالغداة ولا تستاكوا بالعشي، أخرجه البيهقي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، والحديث ضعفه المحدثون. متأكد خبر ثاني للتسوك عند صلاة، ماذا قال؟ فرضا كانت أو نفلا، فهذا هو الاحتراز، استخدم أسلوب الاحتراز. وعند انتباه من نوم ليل أو نهار، فقال نوم ليل أو نهار، نفس كلام صاحبنا. طيب، وعند تغير رائحة فم بمأكول أو غيره، وعند وضوء وقراءة. إذن أضاف لي معلومات جديدة. زاد الزركشي والمصنف، أي زركشي؟ بدر الدين الزركشي؟ لا، الزركشي الحنبلي وليس الزركشي الشافعي. والمصنف في الإقناع الإمام الحجاوي له كتابان، الإقناع وكتاب واسع شرحه البهوتي في كشاف القناع، وزاد المستقنع وشرحه البهوتي في الروض المربع. ودخول منزل ومسجد وإطالة سكوت وخلو المعدة من الطعام واصفرار الأسنان. إذن أخذنا بعض الفوائد في طرائق كيف استطاع البهوتي أن يشرح، ورأيتم الفروق. أنا أبغى الفروق هذه تتقلص. حقيقة جبت لكم الثاني باب الغسل، لكن الوقت ضيق، وننتقل إلى باب المحرمات في النكاح. باب المحرمات في النكاح أترك لكم واجب، روحوا البيت اشتغلوه بدون ما تنظر في الروض المربع. تبغى تشتغل الغسل اشتغله وانظر في الروض المربع وقارن. وباب المحرمات في النكاح انظر للروض المربع، اشرحه وأنت، ثم انظر للروض المربع وقارن. وبكرة أنا أسألكم عنها إن شاء الله تعالى. ويوم غد إن شاء الله نبدأ في المرحلة الخامسة، وهي صناعة متن للمسائل كمتن الزاد، ثم بعدين أن نتدرب على التعامل مع الأدلة بإذن الله عز وجل. أسأل الله عز وجل يوفقنا وإياكم إلى ما يحب ويرضى، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وجزاكم الله خير، وبيض الله وجوهكم على حسن الإنصات والاستماع والتفاعل. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.